ويبدأ الفيلم ناروتو بيتفرج على الفيلم في قاعة السينما، يعجبه ويفضل يسقف ويصفر ويبوظ الفرجة للناس اللي قاعدة، فهيزعله صاحب القاعة لأنه بيزعج الناس وبيتخانق معاه. ينزل له ساسكي يوريله التذكرة، يقول لهم الراجل ايه انتوا شباب روشين حلوين اقعدوا على جنب عشان الناس تتفرج. يمسك بالكلمة ناروتو، فعلا انا نفسي اكون نينجا. ايه ده خدها في ده يا ناروتو. الناس تحدف عليهم بالازايز عشان يمشوا. يقعد ناروتو قدام البوستر فيلم مهووس بالاميرة، تلوم ساكورا تقول له منك لله ووصي علينا الفرجة. تيجي من قدام الأميرة راكبة الحصان وناس كتيرة بتجري وراها، فيجري وراها ناروتو ينقذها من الناس اللي بتجري وراها. يقوم الراجل جنوده يمسكه بالأميرة، يرمي زيت في الأرض، يزحلق الحصان اللي راكبها الأميرة، يروح عشان يمسك الأميرة تطلع ساكورا ويضربهم ساسكي. يكتفوهم، يجي كاكاشي يقول لهم انتوا بتعملوا ايه؟ يقول له ساسكي انت شايف ايه؟ ينزل يفكهم، تقعد الأميرة مع الحصان في النهر. يجي ناروتو يتكلم معاها، تهرب الحصان وتمشي. يجري وراها ناروتو يقول لها انت كنت هايل في الفيلم يا فنانة، وتهرب منه. يركب وراها ويتكلم معاها قد ايه اتقنت الدور، يقول لها انت كمان بتعرفي تخيل. بسرع يوكي يقول لها ناروتو اهدي شويه يا فنانه لحد ما يقعوا. فتشوف العيال الصغيره يتلموا حواليها عايزينها تمضي اوتوغراف، تقول لهم انا مش الاميره. يرد عليها العيال عارفين ان انت يوكي مش الممثله، يزنوا عليها انها تمضي، تقول لهم لا انا مش همضي. ايه التفاهه دي؟ عايزين انا امضي لكم على ورقه وتركنوها وترموها؟ تركب الحصان وتجري. يتكلم ناروتو في سره، يبقى مغروره كده ليه؟ يظهر اسطول التصوير، يتكلم المخرج مع فريق العمل يحضروا لي اللوكيشن في مدينة التلج عشان هيصوروا هناك. تقعد ساكورا وساسكي وكاكاشي تشوف ساكورا الصور والاستوديو مبهورة. بيتكلموا عن مدينة التلج. يقول المخرج لكاكاشي انا سمعت عنك زرتها. يقول له كاكاشي ياه ده كان زمان يا حاج. رد عليه هيجمان الممثل الكراش بتاع ساكورا، ما صدقش نفسيها ساكورا انها شايفاه. ده دلع البنات ده، انا عارف ليه البنات بتديها على الحاجات دي، ده كله تجميل من الاخر. خد البلدي ده، حتى البلدي يوكل. تعال نكمل موضوعنا. يقول هيجمان ان المدينه دي فقيره وحدودها الماديه ضئيله جدا. وتكلم ساكورا عن يوكي، هي على طول كده. يقول المخرج هي على طول كده، تحس انها سندريلا بتخاف من حاجه اسمها 12 اذا كانت ساعه او رقم. يقول الراجل كان بيجي وراها انها بدات تهرب لما عرفت اننا هنصور في مدينه التلج. فتمشي يوكي تشوف المرايه بتاعتها ناروتو مستخبي وراها، تجري منه وهو يجري وراها لحد ما يوقفها. يقول لها امديلي، تقول له حاضر. تمسك منه الورقه تمديله، ترش عليه في عينه، يتخبط في الخشب ويقع عليه وتمشي وتسيبه. تقعد يوكي في الخمارة سكرانة طينة. يجي ناروتو جري بيقول لها ازاي انت تسيبيني مرمي زي الكلب يا اميرة. تقعد تقول كلام سكرانين بقى. انا مش اميرة، اميرة دي تبقى ست خالتك واخت امك يا. انا مش ممثلة، انا مش اميرة. انا بتكلم كده ليه؟ هي سكرانة معلش. يجي مساعدة مع ساكورا يقول لها يلا نركب السفينة عشان نروح نصور الفيلم في مدينة التلج. تقول له يابا الحاج انا مش عايزة امثل، سيبوني في حالي يا دي النيلة. هي اللي سكرانة يا جدعان. يا ديتا لو ما جيتيش معانا مش هخليك تمثلي الدور ده تاني قد الدور ده اللي اسماء جلال تمثله بقى. ينومك كاكاشي مغناطيسي. تظهر ناس من نوع النينجا المحترفين وقائدهم تودو، يتكلموا معاه جنوتو انهم لقوا يوكي والكريستالة اللي معاه. تصحى يوكي من النوم مهلوسة، تقول للمساعد بتاعها جبتلي ميه عشان مهلوسة مطرح النوم. يقول لا دي مش هلوسة، ده دوار بحر. تتخض تفتح تلاقي نفسها في السفينة. ويحضروا الجماعة المشهد اللي يصوروه وتجهز يوكي. وناروتو قاعد بيتفرج عليهم ويتكلم ويقول الله الباتشينو مخلف بنتي بتمثل قدامنا. يرد عليه مدير اعمالها هي فعلا. اول ما المخرج يقول اكشن تتحول لواحدة تانية خالص. تقول ستوب، يقول لها المخرج في ايه؟ تطلب منه نقطة اضرع عشان تعرف تحقق في المشهد. ناروتو اتضايق، ايه ده كله طلع جرافيك. ويوصلوا مدينة التلج ويبدأوا تصوير المشهد. ينفجر الجبل، يطلعوا ناس النينجا المحترفين بتوع تودو جايين ياخدوا كريستالا. يقول كاكاشي ناروتو وساكورا وساسكي يعمل الأميرة وبقية الناس تهرب للسفينة. ويتخانق مع ناداري يقول له يا أخانا اتقابلنا، كل واحد متليه مع واحد يضربه. والأميرة واقفة خايفة. يقول ناروتو لكاكاشي ايه الايد بتاعتهم دي؟ يقول له كاكاشي دول نينجا بتوع مدينة التلج، دول عندهم ايد خارقة أخطر من عند سانوس، دي اسمها طاقة الأزرع. يقول لي يعني ايه يعني؟ يقول له دي بيحفظوا فيها كل الطاقة والبولة اللي في دراعهم يخزنوها لعركة تانية. يحاول تودو يمسك بيوكي تمنعه ساكورا ويصد ناروتو يندهش من قوته. فتقول له ساكورا يلا يجري روح السفينة. تسرح يوكي تفتكر الماضي بتاعها وهي صغيرة، فيقول لها ناروتو بطلي برود وروحي. ومساعدها يقول لها يلا يا امين عند السفينة. فيرمي تودو حبل على يوكي تمنعه ساكورا تاني وتغمى عليها يوكي. ويقع التلج وينتهزوا الفرصة ويهربوا. يروح على السفينة، تنام يوكا على السرير، يمسك كاكاشي بالكريستالة ويوصلوا المينا. يتكلم سانديو مساعد يوكي، يحكي لهم انها مش اسمها يوكي، اسمها الحقيقي هو كيوكي، الإمارة الحقيقية لمدينة التلج.
يحكي لهم انها كانت عايشه مع سوتسو اللي بيحب الاميرات، لكن اخوه الصغير تودو هو وجماعته النينجا حرقوا المدينه وسابها هي وهرب هو. ولما شافها عايشه استغرب ازاي عايشه بعد كل ده. تسمع يوكي الكلام وهي واقفه قدامه، فيرجو منها سانديو انها تحارب تودو عشان ترجع مدينه التلج لمجدها. ترفض يوكي تقول له لا انا مش هعمل كده. يقول لها ناروتو كله لا ده وياك تقولي كده، لازم ترجعي مدينه التلج. فيقول المخرج ان هو يغير الفيلم لان الاميره طلعت حقيقيه ويبقى الفيلم كاسح الايرادات. يركبوا القطر ويفكوا الميه. يقول لهم سانديو ان ورا الكهف ده مدينه عايشين فيها الحبايب، ولما نخلص تصوير يبقى نروح هناك. ويركبوا العربيه مع فريق العمل. يقول ناروتو يا فين السكه الحديد؟ يقول له سانديو التلج خطاها. يوصلوا لحد جبل وتجري يوكي تهرب منهم، تقول لهم محدش يجي وراها، فتتكعبل في التلج وتقع تحلم بالماضي بتاعها وهي صغيره. يوصل لها ناروتو يقول لها ليه هربتي، ويشيلها ناروتو ويمشي بيها في الكهف. ويجهزوا التصوير. تيجي فجأة سكة حديد تظهر في التلج. يقول سانديو إن فيها حد بيتحكم في السكة الحديد دي. يجري سانديو يشوف مين بيتحكم فيه. يظهر قاتل ماشي وتحذره يوكي ناروتو ويجري بيها بأسرع سرعة ممكنة وينجزها ويترمى على الأرض. تشوف تودو واقف على الحديد. يقف ناروتو ويجي سانديو ومعاه جنود جايين يحاربوا تودو. تقول البنت اللي تودو انها تروح تموتهم. يقول لها لا استنى اوريكي ازاي نخلص عليهم في ثانيه. ويجري ساندي هو والجنود يرموا عليهم سهم بكميه رهيبه يموتوا كلهم في ثانيه واحده. يجي ساندي يواجهه يرمي عليه سهم ويموت. ترمي ساكورا كنابل تنزل ترجع القطر ويتحرك. يجيبوا سانديو يقول ليوكي انت لازم تكوني اميره للمدينه دي ويموت. ويمشي يوكي يقول لها ناروتو انت لازم ترجعي لمدينتك. تقول له انت متعرفش حاجه سيبني بقى. تيجي طياره كبيره يشدها تودو ويطلع فوق. يمسك ناروتو بحبل الطياره ويطلع فوقيها. ويتكلم تودو مع يوكي يقول لها انه عايز الكريستال عشان ياخد الكنز العظيم. يطلعوا جنوده ماسكين بناروتو يحطوه على الارض. يحطوا له البتاع بتتحكم بطاقته عشان ما يعملش اي حركه. ويضعف ناروتو يقول انا مش قادر. تديله يوكي كريستاله يقول لها دي مزوره، تفتكر ان كاكاشي بدلها بالاصليه. يقعد ناروتو متعلق في السجن عشان يعمل اي حركات بسبب الجهاز اللي حاطينهوله. يحط يوكو في الحجز في السجن. يشوفها ناروتو يتكلموا مع بعض. يقول لها انه عايز يهرب. تقول له مش فارقه سينا من سونيا. يمسك الحديد يفك بيها الكلبش تقع منه البتاع. تقول مش فارقه سينا من سونيا. يقول لها انا مش هفضل اكتر من كده، انا ما صدقت ان عملت اصحاب جداد وعملت كاريري بنفسي وفي الاخر ده مكاني. يحاول يشد نفسه ويكسر الحديد يكسره فعلا ويمسك بالسجن ويتكهرب ويقع. تيجي الجنود يشوف فيه ايه يضربوا ناروتو يهرب هو ويوكي. يجي شخص متخفي يضربه ناروتو يقول له انا كاكاشي يا ابني. تقول له يوكي انت بديت الكريستاله بتاعتي. يقول لها اه معلش نسيت ويديها الاصليه. ويجروا يدخلوا اوضه كبيره قاعد تودو يقول لها هاتيها. تروح تديها له كريستاله وكله يتصدم وطلع السيف تغز بيه وتقع هي وهي من فوق. يطلع ماماتشي يقول لهم انه لابس درع حديد ما يقدرش اي حد يقتله. يخطف تودو يوكي يطير بيها. يحاول ناروتو يمسكها يوقعه تودو. يجري ناروتو يلاقي المخرج يقول له تعالى معانا. ياخد تودو الكريستاله يحطها عشان ياخد الكنز. يجري ساكورا وساسكي يضربوا جنوده ويضرب كاكاشي الراس الكبيره بتاعت جنوده. ويشوف تودو ما يلاقيش كنز. جه يجري ناروتو يضربه ويطيره تودو يوقعه في البحر. يجي ساسكي يضربه وما يقدرش عليه. يقول تعالى ناروتو انا طاقتي خلصت. يفوق ناروتو الجهاز بتاع الطاقة اللي في قلبه يفصل يطلع يضرب تودو بحركاته. تقول ليوكي ان انت مش قد ناروتو. يديله ناروتو الضربة القوية يكسر جهازه ويرميه. يختفي التلج من على المدينة وترجع زي الربيع. تشوف يوجي نفسها وهي صغيرة. يفرح ناروتو ويقول أخيرا هننزل بتتر النهاية. وفعلا ده تتر النهاية. وده كان ملخص فيلم ناروتو الفيلم الأول. رب يكون عجبكم الفيلم وإن شاء الله استنوا هننزل كل يوم أفلام أنمي لو انتوا حابين السلسلة دي ومسلسلات أنمي وأفلام أنيميشن كل حاجة. طبعا اللايك وسبسكرايب للقناة وشكرا. استنونا في فيديو ملخص جديد.